مرحبا وأهلا وسهلا بالكل، بتمنى تكونوا مرتاحين ومبسوطين جميعا. قبل كم يوم نزلت سؤال بالإنستغرام عن مشكلة شخصية أنا كنت عم أعاني منها تقريبا ل5 سنين 6 سنين. أه ضليتني عم أعاني، صرفت مصاري، وقت، مجهود، ألم. آخر شي تبين إنه هو موضوع سخيف جدا. حبيت أنا شارككن لأنه ممكن كتير ناس بيعانوا من هيدا الموضوع، لأنه هي أه مرض عصري. بعد ما حطيت هيدا السؤال بالإنستغرام، كمية الناس اللي بدها تعرف عن هيدا الموضوع كانت فوق 70%. ولهيك أنا خصصت فيديو لحتى أحكي عن هيدا الموضوع تحديدا، وأشرح لكم شو اللي صار، شو كانت الأسباب، وشو صار العلاج. المشكلة اللي كانت عندي هي ألم بالرقبة مستمر ومزمن، كان يضرب على راسي، ما يخليني ركز لا بشغلي ولا بحياتي. يعني شو بدي قلكن، ألم أثناء النوم، ألم وأنا قاعدة، طول الوقت أنا عم بتألم، مجبورة إني أنا واجه الناس، وهيدا الألم موجود جواتي وعم بتعايش معه. بس بلشت هاي المعاناة الفترة الأولى، اتجهت لدكتور أخصائي بالفقرات، يعني أخصائي بالعمود الفقري. رحت له قلت له دكتور أنا عندي هيدا الألم، عمل لي فحص سريري، ما في مشكلة، عمل لي سونار، عمل لي أشعة، حتى لدرجة عمل لي MRI. كل الفحوصات تبينت انه ما في شي ابدا. اخر شي قعد معي هيدا الدكتور قال لي شوفي، انتي مشكلتك مش عضوية، انتي مشكلتك هون. كل الالام والمشاكل اللي انا كنت عم واجهها برقبتي والوجع اللي كان عندي وما بقدر حرك رقبتي، كان مشكلته انه هو ستريس. الستريس شو بيعمل؟ لما انتي تحصري الستريس بقلبك، يا يطلع برقبتك، يا يطلع بظهرك، يا يطلع بالسكر، يا يطلع بالضغط، يا يطلع بالكوليسترول. عملت علاج طبيعي لفترة طويلة، ما نفع، بالعكس زاد الوجع. الدكتور هيدا غلط معي بشغلة ما رح أقولها لأنه هي كتير شخصية ما بحب أقولها، وللأسف في كتير دكاترة ما عندهم ضمير، يعني الشغلة بالنسبة لإلهم تجارية. بس أنا ما بقول كل الدكاترة، بس في كتير صارت تجارة بمهنة الطب. يعني هيدا الدكتور اللي رحت له أنا وعلى أساس إنه هو يشخص حالتي مزبوط، ما عطاني النصايح اللي أنا لازم اتبعها، بس قال لي إنه هو موضوع ستريس وذاتس ات. بحثت عن هيدا الموضوع ما لقيت أي جواب. سألت، قالوا لي ستريس you can handle it. ما بعرف إنه شو بتعملوا إذا أنتو شغلكم ستريس، حياتكم ستريس، عندكم a lot of responsibilities، مسؤوليات كتير فوق راسكم، وهيدا الشي عم يأثر عليكم صحيا. شو بتعملوا؟ الحل انه هو نتخلص من اسباب الستريس. ما بدي فوت بتفاصيل كتير عن هيدا الموضوع لانه في اشي انا ما حابة احكي عنها هلا، يعني او I'm not ready، ماني جاهزة اني انا احكي عن امور شخصية. بس النصايح اللي انا بدي اعطيكم اياها واللي انا عن تجارب وبعد معاناة اكتشفتها شخصيا، يعني انا اكتشفتها لحالي مع التجربة بدون ما حدا يقلي ولا حتى دكتور. اول شي اذا في الم بالرقبة ان كان على جنب او بالنص، بعد ما تعملي فحوصات طبعا تتأكدي انه هي منا مشكلة عضوية، هي مشكلة ستريس مثلا مثل حالتي انا. بتتأكدي انه رقبتك كتير مرتاحة اثناء النوم. كيف بتريحي الرقبة؟ بتجيبي منشفة، منشفة عادية، تلفيها هيك بهي الطريقة مثل ما انتو شايفين، بتحطيها على طرف المخدة لما تنامي بالليل، وبتنامي بهيدا الشكل. يعني انت عم تنامي على مخدتك، بس فوق المخدة على طرف المخدة من تحت انت حاطة هاي المنشفة لحتى تريحي رقبتك. اذا برمتي على جنب كمان هيدي لازم تبرم وتريح رقبتك هيك. هيدي الطريقة ساهمت كتير انه هي خففت لي وجع الرقبة to be honest. الشغلة التانية هي ممارسة الرياضة. اذا بقلكن انه الرياضة دواء علاج لكل الامراض ما بتصدقوني، بس هي عن جد علاج لكل شي. الرياضة والحركة كتير مهمة. كترة القعدة على الكرسي، اذا شغلتك مثلا مكتب او شغلتك فيها تركيز او كمبيوتر وتضلك هيك منزلة، هيدا الشي منه منيح ابدا، بضر بالرقبة وبضر بالكتف. وإذا ما عمل وجع بالرقبة رح يعمل وجع هون. أفضل طريقة إنه إحنا نتجنب هاي الأمور إنه هي تحصل معنا هي ممارسة الرياضة بانتظام. وإذا أنت من النوع اللي ما بتمارسي رياضة أو ما بتحبي الرياضة، اعملي سبور خفيف، يعني مثلا مثل المشي كل يوم 30 دقيقة، هيدا كتير رح يساعد. تاني شي كمان اكتشفته هيك بالصدفة، وجع الرقبة إجاني لأنه أنا بكز على أسناني وأنا نايمة.
يعني وأنا نايمة لما يكون عندي ستريس داخلي، السبكونشس تبعي هو اللي بيشتغل، مش بإيدي، مش شغلة إنه أنا I can control it. في دكاترة بيعطوا إبر بوتوكس هون لحتى يرخوا العضلة اللي هون موجودة، وtherefore الإنسان يصير ما بيعض على أسنانه أو ما بيكز على أسنانه وهو نايم. أنا الحمد لله بعدني ما لجأت لهي الإبر، بس سمعت عنها إنه هي موجودة بالنسبة للناس اللي عم يكزوا على أسنانهم. الإبر هيدي بتنعطى هون بالحنك وبترخي العضلة. بدي رخي هاي العضلة أو بدي خدرها لما يكون عندي وجع رقبة قوي، بجيب فلينة. أنا عندي هلأ هيدي فلينة، بحطها هيك بهيدا الشكل. excuse me sorry، بس انه لازم فرجيكن لانه هيدا الشي كتير رح يخدر هون ورح يريحكن كتير. بتحطوها بهيدا الشكل. هيدا الشي شو رح يعمل؟ رح يخدر لكم هيدي المنطقة هون ورح يريح لكم هون، رح يرخي لكم اياها. بتبطلوا تحسوا بالتشنج لانه هون رح يتخدر العضل هيدا ورح يخف الستريس على الرقبة. في شغلة كمان مهمة لازم تنتبهوا لها لما انتو تقروا او تدرسوا او مثلا تمسكوا الموبايل، ما تضلكن هيك منزلين، لانه هيدا البوزيشن كمان بيأذي الرقبة وبيعمل ستريس عليها على العضل وبيعملكن آلام بالرقبة. هول الاشياء اللي انا حبيت خبركن اياها. اذا في معلومة مفيدة انا ممكن اعطيكن اياها تساعدكن انه انتم ما تعانوا او تختصر عليكن معاناة وتختصر عليكن ألم وتختصر عليكن تكاليف انه انتم تروحوا تعملوا فحوصات وتعملوا تريتمنت اكسترا. واوقات بتاخدوا رونج تريتمنت، هيدي المشكلة. اوقات احنا دكاترة بيعطونا تريتمنت غلط مثل ما صار معي انا. انا ما بدي احكي شو التريتمنت الباد تريتمنت اللي اعطاني اياه الدكتور والله يسامحه، بس انا حبيت اعمل هيدا الفيديو لانه المثل بيقول اسأل مجرب ما تسأل طبيب. يعني انا جربت هيدا الشي وعالجت نفسي بنفسي، وهيدول الاشياء اللي انا عملتهم لحتى ارتاح من وجع الرقبة، والحمد لله كأني انسانة تانية. وبدي ضلني إلكن السبور والرياضة والحركة هي أكتر شي بتفيدكن، أكتر شي بتقويلكن عظامكن وبتروح لكم كل الآلام والأوجاع. إذا كان في ستريس على الرقبة أو على الظهر أو على العمود الفقري أو على أسفل الظهر، في كتير عالم بيصير عندهم أسفل الظهر ستريس. هيدا كان كل شي لليوم. بتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم. إذا عجبكم بليز حطوا له لايك، بليز شير. إذا أنتم بتعرفوا حدا من رفقاتكم أو الشباب أو الصبايا عندهم ستريس أو عندهم وجع بالرقبة، أعطوهم هاي النصايح، خصوصا بالنسبة للناس اللي ما عندهم مشاكل عضوية، عندهم مشاكل ستريس. وبدي اطلب منكم انه تشتركوا بهي القناة اذا انتم بعدكم ما اشتركتوا. رح كون شاكرة وممنونة لكم، مبسوطة اذا اشتركتوا، واهلا وسهلا فيكم. You are my family. ما تنسوا تفعلوا الجرس لانه بدي اياكم تعرفوا اول ما انزل انا فيديو حتى تحضروه. والصبايا اللي بدهم يعرفوا توتوريال لهيدا الشعر، كيف انا عملت شعري اليوم وكيف عملت الميك اب، رح احط لكم اللينك لاخر الفيديو. بحبكم انا كتير، انتبهوا على حالكم. اشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.